إذا اليوم حايرين بوجبة الغداء، يا ريت تسوون هذه الوجبة وتدعولي. قطعت صدور دجاج قطع مكعبات، ضفت عليهم ملح وفلفل أسود وال onion powder وبهارات الدجاج، وحطيت عليهم بابريكا وشوية سبع بهارات، وبعدين ضفت الكركم وال crushed pepper أو الفلفل الحار المجروش، وملعقة معجون طماطة، وملعقتين لبن رايب، وفصين ثوم هرستهم فوقه، وبديت أخلط كل المكونات سوا. بقيت الدجاج شوية بالتتبيلة، وبعدين قطعت شنو اكو خضروات عندي بالثلاجة. قطعت الفلفل ألوان وبصل وياها، ضفت عليهم زيت زيتون وملح وفلفل أسود، بعدين بديت أخلي قطع الدجاج بالأسياخ الخشب وصفطتهم بال baking sheet مال الفرن، وطلعت تخبل.